अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबक नंबर 18 इकलाब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तंबुतु अंबतत सुंबुलाह فانبجست يستنبئونك من بخل من بقلها من بعض من باقية من بعدها أن بورك قوما بورا أمدا بعيدا قولا بليغا خبيرا بصيرا مرحبا بهم سبأ بنبأ زوج بهيج كرام بررة آية بينة شقاق بعيد ضلال بعيد عليم بما فاسق بنبأ رجع بعيد خبير بصير خالق بشرا بصير بالعباد